تخيل معايا إن حياتك كلها ماشية بالثانية، الساعة عندك مش أكسسوارز، دي عقيدة، وكل حاجة عندك لازم توصل في ميعادها، ولازم تتحسب، ولازم تتقاس، ولازم تبقى متسيطر عليها، وفي لحظة واحدة كل ده يتغير وتلاقي نفسك على جزيرة من غير ناس، من غير ساعة، الوقت ملوش معنى، بس في نفس الوقت الجزيرة كلها شجر وورد وفواكه وشواطئ حلوة وجبال، بس لوحدك. ساعتها هتقول لنفسك الله ايه الجمال اللي انا فيه ده، ولا هتعيش اسوأ ايام حياتك؟ فيلم كاستاوي، فيلم وعلم ولا خيال مؤلف؟ النهارده هنتكلم عن واحد من اهم افلام البقاء والعزله اللي السينما قدمته. في ناس كتيره فاهمه ان كاستاوي فيلم عن النجاه وبس، يعني راجل وقع في جزيره، شاف شويه جوع، شاف شويه عطش، شويه تعب، وبعدين رجع. لكن الحقيقه ان الفيلم اعمق من كده بكتير جدا. الفيلم بيبدا معانا على كاميرا بتتنقل بين الطرود، طيارات وخطوط شحن وناس بتجري كأن العالم كله في سباق، ومن وسط الإيقاع ده يظهر لنا بطل فيلمنا النهارده، تشاك نولاند، اللي بيعمل دوره توم هانكس. تشاك موظف في شركة شحن عالمية، لكن الحقيقة هو مش مجرد موظف. تشاك نولاند هو تجسيد حي لفكرة إن الكفاءة أهم من الراحة، وإن الوقت أهم من الإحساس، وإن الإنجاز أهم من الحياة نفسها. تشاك نولاند عنده قدرة رهيبة على قراءة الأنظمة وإصلاح الفوضى، يدخل أي مكان يبص على سلاسل الشحن ويعرف فين العطل وفين البطء وفين الثغرة وإيه هي مشكلة العطل ويصلحه. وبيحب الوقت جدا لأنه قادر إنه يقيسه، بس المشكلة إن الإنسان مش دايما بيتقاس، لا الحب بيتقاس ولا الفقدان بيتقاس ولا كمان الانتظار بيتقاس. ومن أول مشهد تقريبا الفيلم بيزرع في المشاهد فكرة أساسية وجميلة جدا: الساعة رابط بينه وبين كيلي زوجته، ودي مش صدفة في الفيلم، لأن الفيلم من أوله لآخره بيسأل سؤال بسيط جدا: إيه هي قيمة الوقت؟ وهل الوقت ده شيء إحنا نملكه ولا إحنا اللي مملوكين ليه؟ كيلي حبيبته بتمثل عالم مختلف تماما عن العالم اللي هو عايش فيه، الشغل والزحمة والدوشة والسرعة والإنجاز والوقت وكل شيء محسوب بالثانية. كيلي بره الموضوع ده كله. بنشوف تشاك مع كيلي وهو بيحاول يحب، لكن حتى الحب عنده مضغوط بجدول. هو بيحبها فعلا لكن لسه ما اتعلمش ان هو يدي المشاعر وقتها، ودي اول رسالة من الفيلم. النجاح الخارجي ممكن جدا يدمر حياة الانسان وهو مش حاسس، لان الضغط المزمن بيخلي الانسان متعلق اكتر باحساس السيطرة. لما الحياة تبقى مليانة مهام ومسؤوليات وتوقعات، المخ بيدور على اي نظام يمسك فيه، مواعيد، روتين، تكرار، قواعد. وده مش شيء سلبي في حد ذاته، بالعكس التنظيم بيساعد. لكن لما السيطرة تتحول لهوية، البني آدم بيبقى هش جدا قدام الفوضى والدوشة والإزعاج، لأن أول ما النظام ده بيقع هو نفسه بيهتز من جواه. وعلم النفس هنا بيفرق ما بين حاجتين: التحكم الصحي ووهم التحكم. التحكم الصحي هو إنك تعمل اللي أنت تقدر عليه، لكن وهم التحكم هو إنك تتصرف كأن كل شيء خاضع لسيطرتك. وتشاك في بداية الفيلم واقع في الفخ ده، وعشان كده الكارثة اللي جاية هو مش صراع مع الطبيعة، لا، دي صدمة فلسفية كاملة لبني آدم كان فاكر إن كل حاجة بتتقاس بالوقت وبالثانية وبالساعة. الشخصيات هنا بتتقدم من غير شرح كتير بس بذكاء قوي جدا. تشاك عقل عملي سريع، حاد جدا في شغله، لكن عاطفيا عنده عجز في التمهل. أما كيلي حب ثابت، بيت وحياة إنسانية حقيقية خارج ماكينة الشغل. ويجي يوم وتشاك بيسافر في رحلة عمل جديدة، بالنسبة له الموضوع عادي، مجرد يوم شغل زيادة. الرحلة في الطيارة ماشية عادي جدا، الكلام عادي، الإحساس العام طبيعي. وده اللي بيخلي لحظة الانهيار بعد كده بتبقى أقوى، لأن الكوارث، وربنا يحفظنا ويحفظ المشاهدين والمستمعين وكل من قال أمين، لما بتيجي من غير مقدمات، بتيجي فجأة، بتيجي من يوم طبيعي جدا، من رحلة عادية جدا، من قرار عادي جدا، وفجأة كل شيء يتحول. الطيارة بتدخل في عاصفة وفي اضطراب عنيف جدا، الأصوات بتعلى وصوت التكسير كمان بيعلى، واللحظة اللي كانت تشاك فاكر إنه مالك الدنيا وما عليها تتحول في ثواني لصراع مع البقاء. هنا مفيش جداول، مفيش قواعد شركات، مفيش بروتوكولات ما بين الهرم الوظيفي. ومن الناحية العلمية، لحظات الهلع والخوف الشديد الجسم بيتحول حرفيا لوضع الطوارئ، القلب بيدق أسرع، التنفس بيعلى، الأدرينالين بيعلى، العضلات بتتشد، والعقل نفسه بيركز بس على إنه ينجو. وده مفيد جدا لو هتجري أو هتقاوم. تشاك بيلاقي نفسه جوه كابوس، الطيارة وقعت في عرض المحيط، الموج عالي، الظلام دامس، والعاصفة ما بتهداش. يعني حرفيا إن كل قوى الطبيعة اتفقت على تشاك وقالت له ورينا بقى انت هتتحكم في الوقت بتاعنا احنا ازاي. تشاك بينجو بأعجوبة،
كأنه بيتعلق بالحياة بس من طرف الخيط وبيطلع على الشط، ومن اللحظة دي بيبدأ الفيلم الحقيقي. تشاك بيصحى على جزيرة تايه متلخبط مرعوب، وفي الأول زي أي إنسان طبيعي بيفتكر إن في حد هيجي وينقذه، يفضل ينادي ويبص حواليه ويحاول يفهم هو فين. وده منطقي جدا لأن المخ وقت الصدمة ما بيحبش يعترف بالمصيبة مرة واحدة. في مرحلة كده اسمها مرحلة الإنكار أو الرفض الأولي، مش بمعنى إنه بيكذب الحقيقة، لكن بمعنى إن العقل نفسه بيقول لك مستحيل إن ده يحصل، او ان ده يكون هو الوضع النهائي. اكيد حد هيجي، اكيد في حل قريب، اكيد مش هي دي النهايه. لكن الجزيره ما فيهاش مجاملات. تشاك بعد محاولات وساعات قليله وايام بيبدا يفهم ان هو لوحده تماما، مفيش ناس، مفيش شبكه نجاه، مفيش حضاره حواليه، والمكان نفسه مش مهتم بيه اصلا. وده واحد من اجمل واقصى ابعاد الفيلم. الطبيعه مش شريره بالمعنى المفهوم، بس بارده، ما عندهاش اهتمام بمشاعرك. البحر مش هيهدى عشان انت تعبان، الشمس مش هترحمك عشان انت تايه، والليل نفسه مش هيتاخر عشان انت خايف. وهنا تبدا غريزه البقاء تشتغل وبشكل اقوى. تشاك يبتدي يدور على ميه، على اكل، على اي حاجه ممكن يستخدمها. وده علميا منطقي جدا، لان الانسان يقدر يستحمل الجوع اكتر ما يقدر يستحمل العطش. الجفاف بيضرب الجسم بسرعه ويأثر على التركيز ويأثر على الوعي وعلى قدره الجسم كلها. وعشان كده في مواقف النجاه ترتيب الاولويات مهم جدا. مش كل شيء مهم بنفس الدرجه، في حاجات لو ما اتعملتش هي اول حاجه يبقى اي حاجه بعدها ملهاش لازمه. من حظ تشاك ان جزء من طرود الطياره الموج بيرميه على الجزيره. الجميل ان تشاك في الاول بيبص لها بعين الموظف، بيفضل يحتفظ بيها على امل ان هو لما يرجع يقدر يوصلها لاصحابها تاني. بس بعد كده بيشوفها بعين واحد عاوز يعرف هيعيش ازاي اصلا. مش مهم الطرد رايح لمين، المهم الطرد ده هينقذني انا ازاي. وهنا الفيلم بيقول لنا حاجه مهمه جدا عن الانسان. الذكاء مش انك تعرف تستخدم الاشياء في وظيفته الاصليه، الذكاء الحقيقي اوقات بيبقى انك تعيد تعريف الاشياء دي حسب الحاجه. سكين، حبل، حته بلاستيك، حاجات كنا بنعتبرها تافهه في حياتنا العاديه، فجاه الحاجات دي تبقى هي اللي بتفرق ما بين الحياه والموت. ودي وقفه علميه عن تاريخ الانسان نفسه. البشر في بدايه الخلق واحد من اعظم اسرار نجاتهم ما كانتش القوه الجسديه. احنا لا اسرع حيوان ولا اقوى حيوان ولا عندنا أسنان قوية وأنياب حادة ولا مخالب، لكننا من أمهر الكائنات في استخدام الأدوات وإعادة توظيفها في البيئة. وهو ده اللي بيحصل مع تشاك. نرجع للفيلم ومشهد من أعظم مشاهد الفيلم. تشاك بيحاول يولع نار، في الأول بيفشل ويفشل ويتعور فيتعصب، وفي لحظة بينجح ويصرخ من الفرحة كأنه انتصر على كوكب كامل. والحقيقة هو فعلا انتصر على مرحلة كاملة من الضعف. النار بالنسبة لنا دلوقتي شيء عادي، كبريت، ولاعة، لكن لو رجعنا للتاريخ هنفهم ان السيطرة على النار كانت من أعظم الانقلابات في تاريخ البشر. النار معناها دفء، معناها حماية، معناها انك ما تاكلش أكل ني، معناها نور وإضاءة ووقت إضافي بعد غروب الشمس، ومعناها شعور الإنسان نفسه انه بدأ يفرض حاجة من إرادته على عالم ضخم حواليه. ولما تشوف تشاك بيحتفل بالنار، انت مش بتتفرج على راجل تايه في جزيرة، انت بتتفرج على الإنسان وهو بيعيد الحضارة من أول وجديد. ودي لحظة بصرية عظيمة جدا، لأنها بتدمر الوهم اللي احنا عايشين بيه وعايشين فيه، وهم ان الحضارة موجودة بشكل طبيعي. لكن الحقيقة ان الحاجات اللي احنا متعودين عليها، من أبسط زرار للنور لأعقد جهاز موجود حوالينا، وراها طبقات ضخمة من التطور والمعرفة والتجربة. ولما كل ده يختفي بنرجع نسأل نفسنا نفس أسئلة الإنسان الأول: هشرب ازاي؟ هاكل ازاي؟ هعدي الليلة دي ازاي؟ تشاك بيبدأ يتعلم يصطاد، بيجرح نفسه وبيتعلم يعيش مع الألم. وده جزء مهم جدا في الفيلم، لأن النجاة صعبة، مش سهلة، مرهقة ومتعبة وفيها فشل كتير. احنا لما بنتفرج على قصص البقاء بننسى قد ايه الجسم نفسه بيتعذب. الجوع مش مجرد احساس مزعج، الجوع لفترة طويلة بيغير التفكير، بيقلل الطاقة، بيخلي الواحد عصبي ويخلي القرار نفسه أصعب. والعزلة مع الجوع بتضاعف الإحساس ده. نيجي لواحد من أقصى مشاهد الفيلم وأصعبها. تشاك ضرسه بيوجعه، والوجع هنا مش مجرد تفصيلة جانبية، ده كأن الفيلم بيفكرك ان الحضارة اللي مش عاجباك دي، وان كل واحد نفسه يروح يعيش في جزيرة لوحده من غير ناس، هو بصراحة راحة بال، بس هي اللي بتخلينا ننسى يعني ايه مرض من غير دكتور، يعني ايه وجع من غير مسكن، يعني ايه جسمك يخونك ومفيش حد يساعدك. ومشهد خلع الضرس بالطريقة البدائية دي من المشاهد اللي بتقولك بكل قوة ان الانسان من غير مجتمع حواليه اضعف بكتير مما تتخيل. ندخل على قلب الفيلم، شخصية ما بتتكلمش، مش كائن حي اصلا. من وجهة نظري الفيلم معمول عشان خاطر الشخصية دي، ويلسون، الكرة اللي بقت وش وبقت صاحب وبقت صوت لتشاك في عزلته، وبقت تقريبا اخر خيط نفسي رابط تشاك بحياة البشر والبني ادمين. في ناس لما تتفرج على الفيلم بتضحك على ويلسون، يعني في حد هيكلم كورة؟ لكن اللي يفهم الفيلم يعرف ان ويلسون ده مش نكتة، ويلسون ضرورة نفسية. وتقريبا الفيلم معمول عشان يثبت ان الانسان ضعيف
حقيقي الانسان ضعيف، الانسان اضعف كائن على وجه الارض. الانسان كائن اجتماعي، وكائن اجتماعي دي معناها اعمق بكتير من اللي احنا بنحسه في الزحمه. احنا مش محتاجين الناس عشان الحب والونس، احنا محتاجين الناس عشان اصلا نعرف ننظم عقلنا ازاي. وفي العزله الطويله المخ اصلا بيلجأ لحلول من عنده، هو بيخلق حوار، بيخلق حضور، بيخلق شريك وهمي بيساعده انه يوزع الخوف وينظم الافكار ويواجه السكوت. وده مش جنان بالشكل البسيط اللي الناس ممكن تفهمه. تشاك لما كان بيتكلم مع ويلسون هو في الحقيقه كان بيحافظ على انسانيته اصلا، كان بيرفض يتحول لبني ادم كل همه الاكل والشرب والنوم، اكل وشرب ونوم. كان محتاج حد معاه حتى لو الحد ده مجرد كوره مرسوم عليها وش. وهنا نقف وقفه علميه مهمه جدا جدا جدا. الوحده الشديده والعزله مش مجرد ملل، الوحده الشديده ممكن تغير الاحساس والادراك وحتى المزاج، حتى الطبيعه البشريه بتتغير. وعشان كده الحبس الانفرادي في السجون في الدراسات النفسيه من اقصى انواع العذاب. انت لما بتمنع انسان عن البشر مش بتمنعه من الونس وبس، انت بتضغط على تركيبه العقلي نفسه. العقل نفسه بيتغير، العقل نفسه بيتشتت، العقل نفسه بيتوه. الانسان ما بيرجعش هو نفس الانسان قبل العزله. الفيلم بيعمل قفزه زمنيه حلوه قوي، ونشوف تشاك اتغير تماما، جسمه اتغير، شكله اتغير، الهدوء اتغير، الايقاع كله اتغير، وكأنه فعلا بقى إنسان بدائي. وده شيء مهم في الفيلم، لأنه فعلا الفيلم بيثبت قد إيه الإنسان قابل لإعادة التكوين بشكل مرعب. في الحياة العادية إحنا بنفكر إن إحنا ثابتين، أنا شخصيتي كده، أنا طبعي كده، أنا بحب كذا وبكره كذا. لكن لما البيئة اللي الإنسان عايش فيها بتتغير بتكتشف إن جزء كبير جدا من اللي أنت فاكره عن نفسك هو مجرد نتيجة للظروف اللي أنت موجود فيها. تشاك اللي كان بيقيس الدنيا بالثانية بقى بيقيسها بالشمس والقمر والمد والجزر وقوة الرياح. تشاك اللي كان مشغول بالمواعيد بقى مشغول بالميه. تشاك اللي كانت شغلته ان هو ينقل الطرود بقى كل همه انه يفضل عايش. وهنا نسأل سؤال مهم قوي، قد ايه من شخصيتنا الحاليه هو اختيارنا، وقد ايه هو مجرد استجابه للبيئه اللي احنا متعودين عليها. رغم كل اللي حصل مع تشاك ما استسلمش. طب هل هو قوي؟ لا. طب عشان هو ذكي وعبقري؟ مش لازم، بس عشان كان متعلق بحاجة أهم من كل ده بالنسبة له، صورة حبيبته، ذكرى البيت اللي كان عايش فيه، إحساسه إن في حاجة تانية ممكن يرجع لها. وده يدخلنا في نقطة نفسية مهمة جدا. في فرق بين واحد بيقاوم لأنه خايف الموت وواحد بيقاوم لأنه لسه شايف للحياة معنى. المعنى في الأزمات مهم جدا. لو فاكرين فيلم جراي، الإنسان لما يحس إن بكرة ما فيهوش أي حاجة مستنيها طاقته النفسية بتنهار أقوى. لكن لما يكون في سبب، حتى لو السبب ده مجرد صورة، بيغذي عنده غريزة البقاء. تشاك قعد 3 سنين ونص في الجزيرة، وبعد السنين دي على الجزيرة تشاك بدأ يفكر فعلا انه يخرج من الجزيرة. وبعد ما درس قوة الرياح والفصول والمد والجزر عشان يقدر يحسب علو الموج، بيختار الوقت المناسب انه يطلع من الجزيرة. ودي لحظة نفسية مهمة جدا، لان الانسان ساعات بيستسلم للجحيم اللي هو عايش فيه. هو عايش بياكل وبيشرب وبينام، خلاص بيتأقلم انه يفضل عايش. ليه هيخاطر ويطلع لحاجة هو اصلا مش عارف اذا كان هيوصل فيها ولا لا؟ ما يعرفش ايه الدوامات اللي ممكن تقابله، ما يعرفش ايه الاعاصير اللي في عرض البحر، ما يعرفش البحر مخبي له ايه اصلا. في ناس كتير قوي بتستسلم الى ان حد يلقاها. الجزيرة قاسية لكن على الاقل مفهومة. البحر بقى هنا هو اللي مجهول، والمجهول دايما مرعب. بس في فرصة، جزء من دورة الطبيعة بيساعده. وهنا ندخل علميا في منطقة تانية خالص عن النجاة. ان الواحد عايش على جزيرة حاجة، والخروج للبحر المفتوح حاجة تانية خالص. لان البحر مش بيديلك ارض ثابتة ولا ظل ولا امان ولا حتى احساس انك متحكم في حاجة، انت حرفيا راكب على الاحتمالات. والحقيقة ان قرار تشاك بالخروج مهم جدا على المستوى الرمزي، بس بيوضح ان التكيف مع الالم مش كفاية. انت ممكن تتعلم تعيش مع الوجع، لكن مش معنى كده انك تفضل راضي بيه بقية حياتك. وفي لحظة في الحياة لازم تبقى مستعد فيها تخاطر عشان الفرصة. تشاك بيطلع على جذوع الشجر اللي هو جمعها بنفسه. تشاك بينجح ان هو يطلع بره الجزيره وبيمشي في عرض البحر. كل ده وهو بيتكلم مع مين؟ مع ويلسون صاحبه. بتيجي لحظه مؤثره جدا جدا جدا. ويلسون الكوره بيقع في الميه وتشاك نايم. تشاك بيصحى فجاه بيدور على ويلسون مش لاقيه، وبيشوفه عايم بعيد وبيقرر ينقذه. المشهد ده رغم انه بسيط جدا بس في نفس الوقت مؤلم جدا، لان تشاك هنا مش بيجري ورا كوره، هو حرفيا من جواه بيجري ورا صاحبه، بيجري على الونس اللي كان معاه في الوحده. هو فقط صاحب خيالي لكن اثره النفسي كان حقيقي جدا. وده هيثبت لنا قيمه الاشياء اللي في حياتنا او ايه الفايده منها. قيمتها ساعات في الدور اللي عملته معانا. وفي الحياه الواقعيه بنشوف ده كتير جدا. في ناس بتتعلق باشياء تافهه وبسيطه وصغيره لمجرد انه انقذهم نفسيا في وقت صعب، ولما بيضيع منهم الوجع بيبقى اكبر من حجم الشيء نفسه. تشاك في الاخر بينجو، وفي سفينه معديه جنبه وبتلاقيه، وبيرجع للعالم الواقعي تاني. وهنا الفيلم التقليدي بيقول لك خلاص نهايه سعيده، كل سنه وانت طيب. لكن كاستاوي اذكى من كده، لان في علم النفس الرجوع الجسدي مش معناه ان الحياه رجعت زي ما كانت. في ناس كتير جدا بتخرج من السجون والمعتقلات من 20 سنه 25 سنه، بعد الشر طبعا عننا وعن السامعين وعن الشاهدين وعن كل من قال امين. لما بترجع لحياتها الطبيعيه مش بتبقى هي نفس الناس اللي قبل ما تدخل السجن، هي بتكمل حياتها اللي كانت عايشاها في السجن. بمعنى ايه؟ واحد بينام على الارض عايش 20 سنه بينام على الارض، لما يرجع للحياه الواقعيه مش هينام على سرير، هينام على الارض.
عشان هو اتعود على كده، ويقعد يحاول ويجرب ويرجع للسير شويه وينزل الارض تاني ويطلع على السرير تاني. وده الفيلم محققه فعلا. في مشهد من المشاهد تشاك لما بيرجع ما بينامش على السرير، بينام على الارض زي ما اتعود على الجزيره. تشاك لما بيرجع ما بيلقاش الزمن كان واقف مستنيه في اللحظه اللي هو غاب فيها، العالم مشي ما وقفش عليه، حبيبته كمان كملت بعده، الناس نفسها اتاقلمت مع غيابه، هو نفسه بقى شخصيه تانيه. ودي من اصدق لحظات الفيلم، لان النجاه نفسها اوقات كتير بتكون صدمه جديده، انت فضلت عايش عشان ترجع لشيء، لكن لما ترجع تكتشف ان الشيء ده اتغير او اختفى. ودي وقفه نفسيه عميقه قوي. في ناس كتير بتنجو من حروب، امراض، حوادث، بيصطدموا لما بيرجعوا ان الاندماج نفسه بقى اصعب من النجاه نفسها، لانهم بيدخلوا عالم هم بس اللي فاكرينه، هم عايشينه في ذكرياتهم، لكنه على ارض الواقع ما بقاش موجود. وهو ده اللي بيحصل لتشاك. نقف هنا شويه. الجميل في فيلم كاستاوي انه مش خيال مؤلف، في امثله من الواقع كتير. اول مثال الكسندر سيلكريك، وده بحار اسكتلندي، وده اتساب على جزيره غير مأهوله في المحيط الهادي سنه 1704، وقعد هناك اكتر من 4 سنين قبل ما ينقذوه. كان لازم يتعلم الصيد ويبني مأوى وينظم حياته بالروتين ويتعايش مع الوحده. المثال الثاني خوسيه الفارنجا، وده صياد من السلفادور، عاصفه جرفته في المحيط الهادي وتم العثور عليه بعد 438 يوم. ونيجي على الاسماك والطيور والسلاحف وعلى ميه المطر، وبرضه عانى من العزله. المثال الثالث بونليم، وده بحار صيني ولقيوه بعد 133 يوم في المحيط الأطلسي أثناء الحرب العالمية الثانية. يعني فيلم كاستاوي مش مجرد فيلم عن البقاء، لا ده في ناس فعلا حقيقية عاشتها ونجيوا منها. ولو حبينا نلخص كاستاوي كفيلم هنلاقيه بيتكلم عن شوية مواضيع. واحد، غريزة البقاء، إن إزاي الإنسان لما كل شيء حواليه بينهار بيبدأ يرجع للأساسيات، مية، نار، أكل، مأوى، روتين يومي. وكمان زي الوحدة، إزاي العضلة الطويلة لما بتضرب العقل بتخليه وتساعده إن يخلق حلول من عنده. تالت حاجة هشاشة الحضارة اللي احنا عايشينها دي هشه جدا وما تجيش اي شيء جنب غضب الطبيعه. رابع حاجه الامل، الانسان مش بيعيش بس عشان ياكل ويشرب. خامس حاجه النجاه نفسها مش النهايه، بعد ما تنجو لازم تعرف انت هتعيش ازاي اصلا. لو بصينا للموضوع من زاويه علميه هنلاقي ان الفيلم لمس حاجات حقيقيه جدا. الجسم البشري يقدر يتكيف مع الجوع النسبي ومع الجهد ومع التغيرات البيئيه بس بحساب. العضلات تتغير، الوزن يتغير، النوم يتغير، والعقل يبدا في ترتيب اولوياته. وفي نفس الوقت ان العقل في العزله بيميل للبحث عن الروتين، عن النمط، عن اي شيء ثابت يتمسك بيه. وكمان الفيلم لمس شيء مهم جدا، ان الانسان طول الوقت محتاج معنى، وده شيء شفناه في قصص نجاح حقيقيه كتير. الفيلم بيخلص بمشهد هادي جدا، تشاك واقف عند مفترق طرق. الفلسفه في المشهد ده حلوه جدا. بعد كل اللي حصل له واقف قدام الحياه من اول وجديد، لا هو الراجل القديم ولا هو راجل الجزيره، هو بقى نسخه ثالثه لسه بتتكون. ومفترق الطرق هنا مش طريقين على الاسفلت وبس، مفترق الطرق هنا هو الحياه نفسها، بعد ما كل شيء اتكسر وتركب من جديد، بعد ما الزمن وقف بيه في الجزيره وبعدين اتحرك، بعد ما العالم اللي حواليه اختفى وبعدين رجع بشكل مختلف. تشاك واقف وراه موظف ملتزم جدا، مهتم بالوقت جدا، شاطر جدا في شغله، زوجه بتحبه وبيت ودفى، وقدامه المستقبل بس لسه مجهول. ودي من اجمل نهايات الفيلم في السينما. النهايه هنا مش صريحه ومش واضحه، لكن بتديك احساس صادق جدا ان الحياه بعد اسوأ كوارثها برضه بتديلك اختيارات. في الاخر فيلم كاستاوي مش فيلم راجل عاش على جزيره، فيلم بيثبت ان الانسان اضعف مخلوق في الكون واذكى مخلوق في الكون. فيلم عن الانسان لما يتجرد من كل حاجه كان فاكرها بتحميه، الشغل، الوقت، الناس، النظام، الحضاره، ويلاقي نفسه ويكتشفها لاول مره قدام نفسه حرفيا. ان الانسان ممكن يتكسر لكن يقدر يعيد تكوين نفسه، ممكن ينهار من الوحده لكن ممكن يخترع صاحب عشان يكمل، ممكن يضيع من حياته القديمه لكن بيبقى عنده القدره انه يحدد حياته الجديده. والسؤال المهم هنا، لو كل حاجه حواليك اتسحبت منك، الدوشه، الحاجات اللي انت بتحبها، انت هتفضل مين؟ هيكون عندك سبب يخليك تكمل لو الدنيا كلها سابتك لوحدك. وهو ده سر عظمه كاستاوي، هو بيحكي عن كل واحد فينا حرفيا، عن خوفنا من العزله، خوفنا من الوحده حتى لو بنتمناها. في ناس كتير بتتمنى الوحده، في ناس كتير بتتمنى تبقى لوحدها وتروح مكان بعيد محدش يعرفها فيه. طب انا بكلم الناس دول، لو فعلا امنيتك اتحققت هتفضل زي ما انت ولا هتتغير؟ وهو ده فيلمنا، فيلم كاستاوي، فيلم رائع جدا للعبقري توم هانكس. تقييمه بالنسبه لي 8.5 من 10. لو عجبتك الحلقه اعمل فولو واعمل سبسكرايب واكتب في الكومنتات ايه نوعيه الافلام اللي انت تحب ان احنا نقدمها. السلام عليكم.